السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو أول فيديو في القناة، لكن قبل أن نبدأ أدعوكم للاشتراك بها وبتفعيل زر الجرس، بالإضافة إلى الإعجاب بهذا الفيديو إن أعجبكم. هذا الفيديو يتمحور حول حقوق الأطفال السنة الرابعة متوسط. مباشرة نبدأ بالفقرة Les droits des enfants أو حقوق الطفل. المقدمة هي كالآتي: Les enfants sont les jeunes du futur et les piliers de la génération dorée. Et la façon dont ils sont traités déterminera leur personnalité, de sorte que l'enfant a plusieurs droits qu'il doit avoir. معناها أن الأطفال هم شباب المستقبل يعني أعمدة الجيل الذهبي، والطريقة التي يعاملون بها تبني شخصيتهم. لهذا أو لذلك الطفل يملك عدة حقوق لا يجب أن يتمتع بها. أما بالنسبة للحجج فهناك 3 حجج، وهي كالآتي: Tout d'abord, il est important que l'enfant vivre هنا بالنسبة لهذه الحالة il est important يعني هذه PS complétive، يعني proposition subordonnée complétive، بل il est important هذه تتصرف في subjonctif كما يمكننا أن نتركها في l'infinitif. Il est important que l'enfant vive dans un niveau de vie confortable tel que aliments sains, hygiène. يعني بداية من أهم الحقوق وهو مهم أن يعيش في مستوى معيشي مريح ولائق، مثل الأغذية من أغذية سليمة ونظافة سليمة أو صحية. ثانيا، ensuite, l'une des choses le plus essentielles est de l'étudier car elle détermine son destin. هي من الأمور المهمة أو الضرورية تعليمه، لأنها ستحدد مصيره وتبني مستقبله. Enfin, نهاية، il doit être protégé de l'exploitation. يجب أن يكون محميا من l'exploitation. ركزوا على هذه الكلمة، ومعناها الاستغلال. يعني هناك أطفال يستغلون في العمل مقابل مصاريف يعني أو مدخول ضعيف جدا. et des mots sociaux ou des fléaux sociaux، نفس المعنى، وهي الآفات الاجتماعية qui ruineront sa vie، التي تهدم حياته. خلاصة في النهاية، ce sont parmi les droits les plus importants، يعني على هذه الثلاثة: الحق في العيش في مستوى معيشي لائق، الحق في التعليم، والحق في حمايته من الاستغلال وكذلك العنف يمكن إضافتها. les droits les plus importants que l'État، المقصود هي الدولة، doit mettre en œuvre، يعني يجب أن تطبقها وتحترمها، يعني تعطيها للطفل. comme elle doit célébrer la journée des enfants le 1er juin، كما عليها بالاحتفال
يوم العالمي أو عيد الطفل في 1 من شهر جوان. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. هذه هي الفقرة، أتمنى أن تعجبكم وهي من إعدادي، وألقاكم في فيديو جديد إن شاء الله.